شلونكم؟ نحل واحد قال وقت بيوقع بالحب بغرق، بس والله العظيم احنا مو هيك، مو هيك والله، مو هيك والله العظيم مو. و hi guys, how are you يا شعب؟ I love you والله. We bout to turn it up. دريتوا ولا ما دريتوا؟ إذا ما دريتوا أنا بدريكم. حلو الحديث؟ هي واحد، اثنين، نزل الجزء الثاني من شو يا حزركم؟ من قسمة ونصيب. فلذلك اخترعوا الكذلك وهاتوا نفوش. بس ثواني قبل ما نفوش، جابوا مشتركين جداد، الله اعلم من وين، من بلغاريا، من سنغافورة، من هلجوجو، من بلاد الواقواق، والله ما بعرف. رح نشوفه نحن سوا ورح نعطيكم رأينا. حبيتوا رأينا الله لا يضركم، ما حبيتوا رأينا كمان الله لا يضركم. ولذلك ما اخترعوا كذلك، خلونا نفوش. هلا هي من الجزء الأول راحوا المشتركين وجو مشتركين هلا غيرهم لساتهم نفس الفيلا. هيدا البرنامج قوانينه واضحة وصارمة. نعم نعم نعم، هيدا البرنامج قوانينه واضحة وصارمة. لا تقولي نفس الترتيب، تمام؟ لأنه إذا نفس الترتيب اخترعوا الرز بحليب. اليوم في عنا اختراعات اليوم، ف إذا نفس القوانين الله يكون بعون الشباب. يرجع البنات ينقوا الشباب، مصيبة مصيبة. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no بدنا نحكي شيء هلا من اول شب فايت، تمام؟ شب وازن حباب، مبين شخصية، عرفت شلون؟ شخصية، عرفتوا كيف؟ ف مبين في وزن بالشباب هالمرة، مو مثل بعض جماعة ما دخلنا. استنى حبيبي استنى، قبل ما نعرف شخصيتك وهيك يعني نعطيك رأينا، عرفت شلون بحالك، عرفت شو؟ يعني اجباري بتعرف نحن تقييمنا يعني مميز، عرفت كيف؟ فلذلك من اولتها هالفوتة هي فوتة الشخصية، بتبرز لنا الشخصية البارزة قدامنا وتورجينا انه انت يعني فترمان بطرمان، عرفت شلون؟ تفتح لنا القميص وتبين لنا هالشخصية البارزة قدامنا، يعني بلاها الإخراء الشذدي الشذدي علي من العراق، 26 سنة، عارض أزياء، وجيت جزيرة الحب حتى نحب. حلو. علي من العراق، 26 سنة، بيشتغل عارض أزياء، عرفت شلون؟ عارض أزياء وجاي يدور على الحب هون. طيب ماشي، إذا عارض أزياء يا ابن الحلال، يعني معقولة على ال social media كله ما في عندك كراشات؟ ما في الوحدة مكرشة عليك؟ الشخصية البارزة، البركة، البركة من الله، الله هيك يا رب لا يضرك. شو فيك بابا؟ شو فيك؟ شو فيك؟ وش حالك؟ شو مالك؟ شو مالك خيا؟ شو مالك فايت يا قاتل يا مقتول؟ يلا قول يا رب. شو مالك؟ شو مالك يا اخي؟ شو مالك؟ اسمي فارس الشمي، من تونس، عمري 29 سنة، بشتغل model و tattoo artist، واجيت لهون حتى الاقي ملك المملكة. سبحان الله، لا تخرج قبل ان تقول سبحان الله، اذا ما حكيت سبحان الله بالتعليقات، تمام؟ اعلم ان الشيطان قد منعك. حلو؟ هي واحد، اثنين، يعني models كله صار يشتغل models هالايام. شو بتشتغل؟ والله عارض ازياء. شو بتشتغل؟ والله عارض داخلي. شو بتشتغل؟ والله عارض جرابات. شو بتشتغل؟ والله عارض دواليب. شو بتشتغل؟ والله عارض نفسي. شو بتشتغل؟ والله عارض عارضه. يعني كله عارض ازياء هلا صار يشتغل، خلص ما عاد في شغل بالبلد، خلاص كله models وعرض ازياء. الله حيا. شو هاد؟ شو هاد؟ داخل والابتسامة مليئة في وجهه، وجوهي. شو كان شو شموسه، شو كان وجوههم في شموسهم، شموسهم في وجوههم. شو هو المثال؟ سموهم في وجوههم، شموسهم، هذا هو. المهم عم نضحك، مبسوط الشاب، ان شاء الله ما يتخوزق. كملوا. طارق من سوريا، عمري 35 سنة. بعد ما خلصت حلول الأرض جيت على جزيرة العشق للاقي الحب الحقيقي. الله حلبي خيو، حلبي يا مالا الله، ايش بك؟ داخل فايت مجعجع، ان شاء الله ما يجعجع لجوا قدام التونسيين والعراقي. الله لا يضركم، جبناها رجع جيبوا سوري تقول عندنا بالبلد خلاص كل النسوان تجوزت، الله لا يضر. فوتو ولا افظع، ولا افظع من هيك، الزوره لحالها بالمكفى. أنا حسين من العراق، عمري 31 سنة، أشتغل صانع محتوى. جيت البيت الحب حتى ألاقي الحب. لا والله احذروا شو حلو حلو حلو. الشاب فايت وينك؟ فايت بجدية، عرفت شلون؟ مبين فايت بجدية، يعني شوفوا حتى رقصته جامدة وكذا، تمام؟ بس مو مثل ابو حلب. ابو حلب اللي بفوت لجوا بشغل غنية ابدك المياسي يا عمري وببلش لك قدك يا صيد البيت. حلو، فايت الشاب كمان الثاني مبين بجدية، بس كمان فايت وينك؟ فريدي بعيد وخوض زاوية ولا تقول اخذني غدر. عرفت شلون؟ اسمي سامي من السعودية، عمري 34 سنة. جيت لهذا المكان عشان ندور العشق. المهم هلا خلصنا من الشباب، حلو؟ خلونا نشوف البنات. استنوا قبل ما نشوف هلا البنت، تمام؟ طيب هلا الفستان لابستيه ما بينكوى؟ ما بينكوى؟ ولا شو ترتيبه هذا؟ يعني ولا هيك قصته؟ هذا هيك في فساتين هيك مجعلكه؟ هي فساتين من وين هي؟ هلا هيك كنت شوفها انا على سوق الحرامية بشارع الثورة. والله العظيم فوت معلم تلاقي فستان مجعلك هيك بارض اي قطعه ب 100، الله وكيلك هذا تبع حمل وامشي. أنا مريانا من سوريا، عمري 24 سنة، بشتغل بالأزياء، جاية هون مشان لاقي شريك حياتي. نفسي اسمع الغنية اللي بيحطوا لهم اياها، تمام، مشان يرقصوا عليها، بس نفسي اسمع، ما بدي شيء، عرفت شلون؟ بس هلا المهم البنت سورية، حلو؟ اجتك يا ابو حلب، اجتك السورية يا ابو، يعني وينك؟ اخي البنت السورية رجلي على رجلك، علي اذا بتطلع وينك على بلاد الواق رجلي على، بدك تلاقي بنت سورية، مستحيل، يعني حزروا شو جايبين لي اياها مثل البحر، عرفت شلون؟ معقولة؟ هنا سأسكت قليلا. هنا سأسكت قليلا، هنا سأسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا الكبير. اسمي وجدان من المغرب، عمري 24 سنة، بدرس موسيقى وبغني. جيت على جزيرة الحب عشان أدور على الحب الحقيقي. يا محمد، هي بدي اخذها لحتى سيمفونية الصبح، سيمفونية المساء، سيمفونية الصبح، سيمفونية المساء. عرفت شلون؟ بس ان شاء الله يطلع صوتها حلو او يعني بنسمع او هيك شيء. بتحسوا في واحد راكض وراها ماسك فرد الكمبرسور، بتعرفوها فرد الهواء اللي بيستخدموه النجارين والقصص، عم يطير ورا الفستان يعني. Hello، أنا أميمة، I'm 24، من تونس، MBA student، وجيت للجزيرة هذه مشان نعيش تجربة مختلفة عن جميع التجارب. طيب سؤالي للمصور، إذا أنت نفسك من الجزء الأول أو الموسم الأول أو ال season الأول، أنت نفسك ذاتك، أنت متوقع أكيد متأكدين إنه هو نفسه ذاته. هلا أنا متأكد، تمام، أنا مليون بالمية متأكد إنه هو نفسه المصور. ليش؟ لأنه الله وكيلكم ما في غير بيعطينا من تحت لفوق. الله وكيلكم هذا يعني والله العظيم اقسم بالله. طب مصور حبيبي، حبيبي قلبي، رسالة الي مني الك، رسالة مني الك حبية ان شاء الله اخوية. اخي بلشنا من فوق لتحت، لا تعملنا surprise من تحت لفوق. Surprise ليش؟ ليش؟ لأن هيك. منتبهين انه البنات بهالايام كلهم عم صاروا يعملوا شبه بعضهم؟ ان شاء الله ما يدوخوا ولا جوا فيهم او يخربطوا. Hi، أنا دعاء من لبنان، عمري 24 سنة، بدرس marketing، جيت لهون لحتى ألاقي الحب الحقيقي. كلنا معك، والشباب اللي عم يتابعوني كلهم معك، وكلهم تقدم للامام ليعطوك دفشه من فوق الجبل. الله ييسر. اقسم بالله انتفخ قلبي، والله انتفخ قلبي. ما جا بالي كمل. خلص رح نكمل، يلا خلينا نشوف هلا من وين هي مدموزيل مدموزيل. Hello، أنا زكية من المغرب، عمري 21، جيت على جزيرة الحب عم دور على الحب الحقيقي. حذروا شو هلا، أنا انتفخ قلبي وضاق خلقي الصراحة، عرفت شلون؟ بس أنا حابب في شغلة، بدي أشوف أبو حلب شو وضعه جوا، عرفت شلون؟ لأنه إجباري ريتا بدها تقعد تسألهم إنه شلون شفت البنات وشلون عجبوكم ما عجبوكم، إجباري من الجزء الأول أنا شفته هذا السؤال، تمام؟ فإجباري إذا نفس القوانين بده يرجع ينعاد نفس السؤال، خلينا نشوف أبو حلب شو رأيه بحياة الله. أنا محظوظة عم بتعرف عليكم، وأنتم محظوظين إنه تم اختياركم بين آلاف المشتركين اللي قدموا طلبات ليكونوا معنا بهالجزيرة. شفتوا لي إياه؟ فايت متحمس، الله حيه، في بنتين صفيان مواجهه وهو قاعد هيك. يا زلمة ليش؟ لك تطلع شوف، مو جاي تنقي أحلى بنت ولا شو ترتيبك؟ اللهم قوي إيمانك يا زلمة، اللهم قوي إيمانك. يرحم جدكم. Hi، I'm شطي. اوه، تعلموا شباب ليكن. جرستنا يا زلمة. فايدة هلا ايه على عيني الرومانسية يا اخي، ببوسوا ايدها للمخلوقة ويا سلام، بس بوس ايدها وتحطها على راسها يا زلمة. شو انت بدك ارضى علينا، يرحم جدك، يا يرحم جدك ارضى علينا. ابو حلب شبك؟ ايش بك خيو؟ ايش بك؟ شد حالك. فوت اعتز بنفسك. ايش بك؟ يا مال الله ابو جرستنا يا زلمة. هون نهاية حديثنا، نهاية موضوعنا، ونهاية الفيديو اليوم. تمام؟ فلانه انا اكثر من هيك صراحة ما عاد فيني، انتفخ قلبي، الله وكيلكم. يعني من دون ما اشوف الحلقات نزلت واللي صوروها، من دون ما اشوفها بحلقة لحاله بالمكفى خيو، عرفت شلون؟ فلذلك لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، ولا تنسونا من تعليقكم الحلو مثلكم، ومن اللايكات، ومن الاشتراك بالقناة، وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وهي صفحتي على انستغرام، فوتوا اعملوا لي follow، بدي انزل ريلزات كثير حلوة يعني، عرفتوا كيف؟ ان شاء الله تعالى. ولهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، وحبايب قلبي انتو، والله لا يضركم ولا يضر هالشعب، والسلام للحبايب الكرام. تشاو. يا زلمة قوم، اقسم بذات الله انتفخ قلبي، الله يعدمني هيك برامج. نحن قاعدين معلم عم ندور وهن عم يجوا لعندهم. لا تزعل القطانة.